هيا درت story، قلت لهم خاوتي c'est bon، طلقتها، فاهم؟ تهرتها تحتي يا اخو، درتها تحتي، ما قدرتش خاوتي، la pression، stress. المهم درتها، حطيتها story، bien ناس كاع تضحك، واللي كانوا معايا في السطاد كاع ميتين بالضحك، كانوا يبانوا في la vidéo، فاهم؟ في la vidéo تشوفهم كاع ميتين بالضحك et cetera et cetera. فهمتيك؟ خلوي sympa، خرجنا، ربحنا، ديفيلينا bien bien bien. ايوا الخوت، شنو بان لكم في هذا البوال وفي هذا الخرايات؟ واش كتسحاب راسك يعني في الدولة الزريبه في من ولاهم يديروها؟ عندك الزهر، والله حتى عندك الزهر، جيتي في واحد الوقيته اللي العالم كامل كيشوف. اقسم بالله، عرفتي كون كنت في كازا، المهم كازا ولا الرباط، المهم الرباط غير دابا مع هذا الحدث ديال كاس افريقيا، جيتي في واحد الوقيته اللي فهمتي لان العالم كلشي عينو على المغرب. اقسم بالله تيحطوا لك هذاك السروال، يحطوا لك السروال، والله تيحطوا لك السروال. دابا شوف هذا الكرغوني هذا، هذا الحمار هذا. ولكن تحية للامن الوطني، تحية لهم كبيرة بزاف من يشدوا هاد البوالات. ديك الساعة كنتو تعطيو غير سميتو les couches ديال دلال قدام الباب. دابا شوف هاد الحمار هذا، شوف هاد الحمار كيتفرج في الماتش ودار live زعما، وكان غادي هربان، لقطوه في كازا، كان غادي يهرب من الكابرانات. قالوا ليه هرب، عرف القضيه، عرف القضية حامض، قالوا له هرب، خرج من المغرب، لان الكابرانات حرشينهم، مصيفطينهم محرشينهم. وتحية للامن الوطني اللي بصراحة الامن ديال المغرب اللي قايم بواحد الدور اللي كبير في التظاهرة ديال كاس افريقيا. واي واحد منهم هما من هذوك هما جاي توانسه، توانسة ما شفناهمش. ها هو المنتخب التونسي، الجمهور ديالو ما شفناش. توانسة جاو يشجعوا ديال المنتخب ديالهم، خرج المنتخب ديالهم. المنتخب المصري واخا كذلك حتى هو ما جاوش الجمهور ديالهم، جات واحد الفئة قليله، لان الجمهور المغربي اللي كان كيشجعهم يعني في الماتشات الاولين. وشفنا ذاك الجمهور المصري ما شفناش منه مشاكل، ما شفناش منه صداع، واخا ذاك الجمهور جمهور قليل. وهذا من كما قال الاب ديالنا والجد ديالنا رحمه الله: حشرنا الله مع من في الجوار، لان كان عارفهم كلاب، عارفهم كلاب كلاب كلاب، عارفهم كلاب. يا بالحمار الاخر تيرانات، عطا الله فين حاشاك، فين تمشي ديرها، فين تمشي تبول. سمحوني الاخوان وسمحوني الاخوات، حاشاكم. هاد البوال هذا خلى على الطواليطات les vestiaires، على برا الملعب، داخل ال terrain. وبالحمار الاخر كيصحابو عندهم في دولة الزريبه معاهم، في موالاهم كيديروها، في موالاهم ويحطوها ويبولوا والدنيا هانيه عندهم. الناس ديال المرات هما جايين عندكم وضيفوهم مزيانه، ماشي تضيفوهم بالماكله، وضيفوهم بشي اللي على بالنا وعلى بالكم، تهلاو فيهم مزيانه. دولة الهكاويين هما جايين عندكم، ضيفوهم مزيان. ونتمنى ان شاء الله الماتش ديال نيجيريا تا هما يكرموهم مزيان في المرات ويخرجوا يعطيونا التسع. هادشي اللي كان. ما كنتش باغي ندير هذا الفيديو، والله ما كنت باغي ندير هذا الفيديو. قلت انا والله تنديرو نهضر على حاشاكم، سامحوني. الله يعطي لباباكم العذاب، الله يعطي لباباكم العذاب.